السلام عليكم حبيباتي ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم يوميات آية. فيديو جديد على القناة. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غيكون مخصص لنا فقط حنا النساء. إلا كنتي متزوجة أو غير متزوجة هاد الفيديو ديالك اليوم إن شاء الله نبغيكم كاملين تتبعوه حتى الآخر. وهنا كيف ما كتشوفوا اليوم ما طيبت لا غدا لا والو، جبت لوليداتي غير ساندويشات. كيف ما قلت لكم اليوم نهارنا نهتموا براسنا شويه، نخرجوا من الكوزينه، نساو شويه الشقا، نساو شويه الروينه، نحاولوا ما نطيبوش نهار، نبغيو ناخذوا النهار ديالنا. نقدروا نديروا شي حاجه خفيفه، نقدروا نجيبوا شي حاجه اللي تكون. هنا كيف ما كتشوفوا جبت ساندويشات غنتغداو بهم ان شاء الله، وغنكمل معكم النهار ديالي، وغنكمل معكم ان شاء الله الروتين اللي غيكون فيه العنايه بالجسم والعنايه الشخصيه. وكيف ما العاده كنقول لكم حتى نتوما بالصحه والراحه غداكم، الا كنتو كتشاهدوا الفيديو نتوما كتغداو ولا تتعشاو بالصحه والراحه. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه، تاخذوا افكار. لاول مره كتزور قناتي كنقول لك اختي اشتركي وفعلي الجرس باش هكذا توصلي بكل جديد. طبعا لي لايك ديالكم والتعاليق الزوينه ديالكم كيفرحوني وكيدعموني. قبل ما نبدا الفيديو ديالي غادي نقول لكم مرحبا بكم البنات اللي انضميتوا للقناه جداد، مرحبا ومية الف مرحبا بكم في قناتي اللي هي قناتكم. وشكرا ايضا لانضمامكم وللتعاليق الزوينه ديالكم. وخا نبقى نشكركم البنات ما غنوفيش الشكر ديالي الخالص ليكم. كنقول لكم شكرا لكم بزاف البنات اللي كخليو لي التعاليق التحفيزيه، كيحفزوني وكيخلوني دائما نشارك معكم بحال هاد الفيديوهات وبحال هاد الافكار وبحال هاد المواضيع. وهنا حبيباتي كيف ما كتشوفوا غنتغداو، غادا نجمع هاد الطبيصلات غنغسلهم ضروري ما نخليش الاواني من ورايا. وليداتي ضروري يديروا القيلوله ديالهم، وغندوز مباشره ناخذ واحد باش ندوز النهار ديالي مرتاحه. دائما في الصباح كنحيدوا علينا الشقه وكنحيدوا علينا الروينه، وكيبقى لينا النهار ديالنا خاوي. الا بقى لنا خاوي خاصنا نستغلوه ونعطيو الوقت لراسنا. الا جربتوا هاد الطريقه غتبقاو مرتاحين الاسبوع كامل وغتهرسوا الروتين. وبزاف ديال الاشياء، بزاف البنات اللي هملوا ريوسهم وهملوا الروتينات ديالهم، كنقول لكم من اليوم الا تبعتوا هذا الروتين دائما غيبقاو الاسبوع ديالكم نشيطين، وغتنساو الهم ديالكم وبزاف د الحوايج. راكم عارفين التضارب ما كتخطاها المشاكل. وهنا كيف ما كتشوفوا غدا نديروا واحد الحمام تركي في البيت ديالنا. اول حاجه غنصايب معكم صابوناج اللي كيتصايب القهوه وباندوش، اي نوع ديال الباندوش ديالكم. انا عندي هذا ديال الحساسيه، الا كان الجلد ديالكم حساس خذوا هذا زوين، فيه كريم وباندوش كيرطب الجسم وكيخلي فيه واحد الريحه زوينه، واحد الرطوبه، واحد النعومه غزاله. كنخلطوا مع القهوه وكنديروا اخر حاجه هو هذا تنديروا للجسم ديالي. صراحه غزال وكيحيد جميع هذيك الخلايا الميته. ما فيها بس ماشي ضروري نمشيو للحمام او نمشيو للحمام تركي عاد نديرو الصابوناج. ما فيها بس نديرو الصابوناج والمساج في الدار ديالنا. وكيف ما كتشوفوا كناخد راحتي في الحمام ديالي بحال هكا، كنعتني براسي. وكيف ما قلت لكم الا جربتوا هاد الطريقه غتبقاو مرتاحين. اول حاجه كندير هاد الماسك للشعر ديالي زوين ديال اوريفلام، ومن وراه كندير هاند شامبوان. هذا صراحه حتى هو زوين. بالنسبه لهداك الماسك كديريه 10 دقائق في الشعر ديالك، ومن بعد كتغسليه بالشامبوان ديالو، كتعاودي ديري ديميلور. هذا كتخليه في الشعر ديالك حتى الاخر. ملي تبغي تشلي عاده تحيديه. هاد لاغام مجموعه كامله كاينه في اوريفلام. صراحه لاغام غزاله. وما ننساوش نديرو الكوماج ديال فوريفر. الا قدرتوا ديروه الجسم ديالكم كامل ديروه، الا ما قدرتوش ديروه غير العنق ديالكم والوجه واليدين. وخليوه لمدة 10 دقائق وغسلوه بهاد الصابونة ديال فوريفر. صراحة غزالة
كتخلي واحد النعومه وواحد الرطوبه في البشره. وكيف ما كتعرفوا على المنتوجات ديال فوريفر، منتوجات طبيعيه وغزاله. وضروري الا بغيتو تاخدوا شي حاجه من فوريفر خاصكم تاخدوا لاغام كامله الا بغيتو تعتنيوا بالنفس ديالكم وبغيتو منتوجات اللي تكون طبيعيه وزوينه. صراحه ملي كندير هاد الكوماج وكنعاود من وراه الصابونه، كيخلي لي البشره ديالي غزاله. وهكذا كنعتني انا بالبشره ديالي. ومباشرة ضروري خاصني نغسل سنيناتي بسينيار او دونتيفريس ديال فوريفر حتى هو زوين. وهنا اخر حاجة غندير الصابوناج بالقهوة وبان دوش اللي شاركت معاكم. الصراحه زوين، هو اخر حاجه كنديرو وكنتشلل كنكون ساليت الدوش ديالي. حمام اللي كيكون خفيف بحال هكا كتاخدي فيه راحتك وتاخدي فيه الوقت ديالك وتنساي الهم ديال الشقا وديال الروينه وديال الروتينات كامله اللي كتكوني فيها سيمانه كامله. ضروري اي وحده خاصها تاخد واحد النهار او غير نص نهار بحال هكا وتعتني براسها. ما تبقاش دائما غير شقا وتماره. ما تهمليش راسك، خاصك تعتني براسك ضروري. وهنا كيف ما كتشوفوا ملي كندير هاد الكوماج كنرش في الجسم ديالي كامل هاد الماء الورد بحال هكا باش كيسد المسام. وبحال هكا كتخرجي بواحد الريحه غزاله. صراحه الطريقه الا درتوها ما غتندموش عليها وغتوليو مدمنين عليها دائما. ونرجعوا للموضوع ديالنا، كيف ما قلت لكم ضروري خاصكم تعتنيوا بالنفس ديالكم. الا اعتنيتوا براسكم كتكون عندكم واحد الثقه تامه في راسكم. يعني ما كتكونوش خايفين من شي حاجه، دائما كتكونوا تايقين في راسكم. ودائما كتكون عندكم واحد الشخصيه قويه. ما كتقوليش لا يقدر راجلي يتزوج عليا، يقدر راجلي يمشي واحد النهار ولا هذا. لا، الا كانت الانسانه عندها واحد الشخصيه وعندها واحد الثقه في النفس ديالها كتبقى دائما قويه وما كتخاف من حتى حاجه. بزاف البنات اللي كنشارك معكم بزاف المواضيع وكيخلوا لي التعاليق يقولوا لي درنا وما خلينا ما درنا مع الزوج ديالنا وحتى حاجه ما ناسبته. كاينين البنات اللي كيفيقوا الصباح يوجدوا الفطور ما يخليهم ما يديروا، وفي الاخر اللي صدموهم الازواج ديالهم بشي تصرفات وبشي هضره غير لائقه. وكاينين بزاف اللي يعني ما تصرفوش معاهم كيف ما هما بغاو. ولكن كنقول لكم انا، الا كنتي عاطي اختي واحد الثقه لراسك وثقه في النفس ديالك عمرك ما غطيحي في هذا الموقف. دائما الانسانه خاصها تعطي قيمه لراسها وتهلا في راسها هي اول حاجه. ماشي تهلا في دارها وتهلا في وليداتها وفي راجلها وتنسى راسها، لا. دائما خاصها تكون عندك واحد الشخصيه وتهلاي في راسك وتهلاي يعني في وليداتك. ولكن اول حاجه هي راسك. راسك هو اول حاجه، عاده وليداتك وراجلك والدار ديالك. وانا كنقول لكم تهلاو في راسكم، ماشي هي تماكي وتصبغوا شعركم وهذا تخرجوا على البشره ديالكم وتخرجوا على الشعر ديالكم، لا. الوحده تهلا في راسها غير من شي حاجه بسيطه. وهنا حبيباتي كيف ما كتشوفوا كنشارك معكم بيجامه اللي لبست مورا الدوش اللي خديت. ضروري بحال هكا نلبسوا شي حاجه اللي تكون عندنا زوينه وتكون جديده وتكون طبيعه الحال دافيه. راكم عارفين هذا الجو دابا سخون. وهنا بعد ما لبست وضروري تندير الريحه المفضله عندي باش كنبقى ندور وكنشم في راسي هذيك الريحه زوينه. الريحه حتى هي كتعطيك واحد الثقه في النفس. جربوا هادشي كامل اللي كنقول لكم البنات. صراحه كتحسي بواحد الراحه وكتحسي براسك يعني الا كنتي قنطانه كتحسي براسك بحال بدلتي الجو. هنا كيف ما كتشوفوا دزت مباشره غنوجد واحد القهوه. كيف ما كتعرفوا عليا اختكم مدمنه على القهوه. وغنقاد شي حاجه بحال هكا اللي ناكلها ونبقى نتفرج في التلفازه ونعطي واحد الوقيت لراسي، نشد التليفون نجاوب على التعاليق ديالكم، ندوي مع العائله ديالي.
ونبقى مرتاحه. هاد العشيه ديالي غادا نستافد منها. بحال هكا الا ما لقيتو ما ديرو، تقدروا تقراو القران، تقدروا تقراو الكتب ديالكم. يعني بزاف د الحوايج اللي كتعجبو شي حاجه يقدر يديرها في هاد الوقيته هادي اللي غادا تاخدوا فيها دوش وترتاحوا. ديروا هادشي اللي تنقول لكم. وكيف ما قلت لكم هنرجعوا للموضوع ديالنا. الا عطيتي القيمه لراسك حتى الزوج ديالك غيعطيك قيمه. الا كنتي ما عاطيش قيمه لراسك طبيعه الحال الزوج ديالك ما غيعطيكش قيمه. هادشي اللي كنقول لكم البنات. ماشي نتوما غتعاملوا واحد المعامله اللي غتفوتوا فيها اكثر من القياس. كيف ما قلت لكم جاوني تعاليق بزاف واللي بقاو فيا هادوك البنات واحد الدرجه ما كتصورش. شحال من تعليق. واحد السيده اللي خلات ليا بان الزوج ديالها قاطع مع الهضره من شحال هادي وما خلات ما دارت كتضحك معاه. يعني كي تجي عادي كتلبس كتقاد جميع الطرق كديرهم ما كيتسوقش. ولكن اش كنقول لك اختي، ضروري خاصك تعطي قيمه لراسك. تهلاي في راسك تاخدي واحد الوقيت ترتاحي فيه تفكري تنتيا شويه تعرفي كيفاش تصرفي. ماشي ضروري الزوج ديالك تعطيه اكثر من القيمه ديالو. الحاجه اللي كنوصيكم عليها هي تمشيو بما يرضي الله. شي حاجه اللي حرام ما نمشيوش ليها. دائما نمشيو في الطريق الحلال. هذه هي اللي كنصح جميع البنات بها. المهم الميساج اللي غنوصل لهاد السيده اللي دائما كتخلي لي التعاليق وغتفرج في الفيديو وغتعرف راسها، كنوصل لك اختي نبغيك تجربي هذا الروتين هذا وتعطي قيمه لنفسك وتحاولي ما تضحكيش مع الزوج ديالك بزاف. نقصي شويه من الضحك تهلاي فيه. صبني ليه حويجو صلحيهم قاديهم حطيهم. طيبي الماكله في الوقت ديالها تهلاي في وليداتك تهلاي في دارك. ديري مجهود هو كيشوف. يعني هو راه حتى هو انسان كيشوف بزاف د الحوايج. كيشوف مرته والمجهود اللي دايره وكيشوفك كيفاش كتعاملي مع وليداتك وكيفاش تتعاملي معاه. يعني حتى هو راه غيأنبو ضميره وغادي يمشي معاك حتى هو بما يرضي الله. كيف ما دائما كنتمنى الموضوع ديال اليوم يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. الا كنت قلت شي حاجه غلط صحوها ليا ماشي مشكل. الى الهضره ديالي عجباتكم خليوا لي التعاليق الزوينه ديالكم. كنتمنى الموضوع ديال اليوم تكونوا فهمتوه. الموضوع ديال اليوم حبيباتي كنحاول نوضح لكم هي خاصك تعطي الراحه لراسك. خاصك تبعدي شويه من الشقه تبعدي شويه من الطياب تبعدي شويه من بزاف د الحوايج. ولكن هادشي ماشي غديريه دائما. يعني غديريه مره في الاسبوع او جوج مرات. ولكن ماشي جوج مرات في الاسبوع اللي غتكوني فيهم يعني مهليه في راسك. وهذا كنوصيكم كاملين البنات دائما كونوا انيقات ودائما كونوا مهليات في راسكم. ما تخليوش يعني ما تنسوش راسكم. راسكم هو الاول. اول حاجه هو راسكم. ودائما نظموا الوقت ديالكم. الا نظمتوا الوقت ديالكم غتبقاو دائما مرتاحين حتى حاجه ما غتغلبكم. غتقدروا تاخدوا وقت لراسكم. الا كان عندكم دائما الايامات ديالكم مشارجيه والوقت ديالكم ما منظمش راكم ما غتلقاوش الوقت اللي غتحكوا فيه حتى راسكم. هادشي علاش انا كنوصيكم على نظام الوقت. نظام الوقت هو الاساسي. هو فوق اي حاجه. الا كنتي منظمه وقتك ومنظمه بزاف د الحوايج ودائما قادوا واحد المذكره وكتبوا فيها هي اللي غادا تهنيكم من بزاف د الحوايج. كيف ما كنشارك معكم دائما بالمذكره ديالتي اللي كنكتب فيها النظام الغذائي والنظام الاسبوعي ديال الروتين ديال الشقه ديالي كنبقى مرتاحه. هادشي علاش كنستافد من بعض الوقيتات بحال هكا اللي كنقدر نبرك فيهم ونرتاح فيهم وناخد الوقت الراسي ونبقى نتفرج في التلفازه ندير افلام اللي كيعجبوني قصص اللي نستافد منهم بزاف د الحوايج. ماشي ضروري تخرجي وتجمعي وتدوري باش تقدري تستافدي. الزنقه ما كنستافدوش منها صراحه. من الاحسن الواحد يبقى جالس غير في دارو وينقص شويه من داك الخروج. حيتاش المراه اللي كتكون كتخرج بزاف فطبيعه الحال الزوج ديالها راه غادي يهملها. الا كنتي جالسه في دارك
ومدياها في وليداتك وفي راجلك وفي النفس ديالك، راه طبيعة الحال الزوج ديالك عمره ما غادي يبغي يشوف شي وحده من غير. كاينين بزاف د العيالات او البنات اللي مزوجات، كندوي على المتزوجات اللي تيخرجوا ما كيجلسوش في الدار بزاف. كيجيو كيلقاو الدار ديالهم مرونه، كيجمعوها غير نص جمعه. الطياب ما كيكونش في الوقت ديالو. يعني ما كيكونش مسوقين لوليداتهم للزوج ديالهم. وفي الاخير ملي كيطرا شي مشكل بحال هكا يقولوا علاش طرا لينا هذا المشكل، ولكن راه الغلط منك انت يا حبيبي. الا بغيتوا البنات ما تطيحوش في هذه المواقف، كنتمنى تستافدوا من الهضره ديالي، تعطيو قيمه لراسكم. هذه اول حاجه. انا ما كنصح شي وحده تدل النفس ديالها. دائما عطيو قيمه لراسكم، ودائما تهلاو في راسكم، وسيروا بما يرضي الله. ما كنقولش لكم ديروا شي حاجه اللي ما كترضيش الله. دائما سيروا بما يرضي الله، وتهلاو في راسكم، تهلاو في وليداتكم، في الزوج ديالكم، في الدار ديالكم، وغتعيشوا مرتاحين. هنا حبيباتي كيف ما كتشوفوا كنشارك معكم هاد الشوكولا. البواطه ديال الشوكولا صراحه غزاله. فيها انواع، معها لي بونبون شوكولا. هاد المعسلات كاينين في البيستاج. عندهم مذاقات مختلفة، المذاق ديال التمر، الكراميل، النوغا. صراحة غزالين، حمقوني. هادشي علاش شاركته معكم، واليوم عاد كتاب باش حليت البواطة. كان عندي داك النهار شاريه العبار وشاريه هاد البواطه، كلينا غير ديال العبار. وهاد البواطه يلا فتحتها اليوم وشاركتها معكم. الصراحه الشوكولات ديالهم غزال، كيحمر. كيف ما قلت لكم شي نهار ان شاء الله غندير لكم جوله هاد المحل ديال الشوكولا، عنده داكشي غزال. وهنا حبيباتي وصلنا لنهايه الفيديو. كنقول لكم بسلامه عليكم. ما تنسونيش من لي لايك ديالكم والتعاليق الزوينه ديالكم، بارطاج الفيديو باش يبقى يوصلكم كل جديد.